إذا غنكمل على الدرس. إذا maintenant on fait la définition d'un espace vectoriel. La définition d'un espace vectoriel. إذا في الأول غناخدو واحد لونسومبل موني دو لوا. هاد لونسومبل بمعنى كيتحقق فيه لا لوا، هذا لا لوا انترن، هذا لا لوا اكسترن، بمعنى مزودة بواحد جوج ديال القوانين الكومبوزيسيون انترن و اكسترن. بالنسبة لأو الشرط الأول اللي خصو يتحقق هو خصها تكون ديفيرون دو لونسومبل فيد. ملي غيتحقق ليا ديك لا لوا انترن لا لوا اكسترن عاد يمكن ليا نهضر على الشروط ديال الاسباس فيكتوريال. ملي غيتحققوا ليا هاديك الشروط ممكن نهضر على، ملي غيتحقق ليا ديك الشروط ديال لي لوا عاد غنهضر على اسباس فيكتوريال. بالنسبة أنا في هاد لا ديفينيسيون لونسومبل فيه جوج ديال القوانين. لونسومبل او نو فيد يدير اسباس فيكتوريال، بمعنى أنا واحد لونسومبل اون جينيرال عندنا واحد لونسومبل او نو فيد خصها تكون ديفيرون دو لونسومبل فيد نو فيد، بأن فيه لي زيليمون متكونش مجموعة فارغة. إديت إسباس فيكتوريال سير كا. هاد الكا كيما قلنا قبل، هاد لونسومبل كا إما تكون لونسومبل دي نومبر ريال أو بيان لونسومبل دي نومبر كومبلكس. لونسومبل دي نومبر ريال هي الأعداد الحقيقية، أو لونسومبل دي نومبر كومبلكس هي الأعداد العقدية. إذا باش تكون هادي إسباس فيكتوريال إما كنقولو أو إيت أن إسباس فيكتوريال سير كا، أو بيان كا إسباس فيكتوريال أو إيت أن كا إسباس فيكتوريال. إلا كان كيفيريفي هاد لي بروبريتي، قلنا أول بروبريتي اللي غيفيريفيها ولا غنبدا بهم بالترتيب. إلا كان إسباس فيكتوريال، إلا ما كانش إسباس فيكتوريال غنقلب على واحد لا بروبريتي إكزيست با، بمعنى ما كتحققش مي با فيريفي. بالنسبة لهنا أول حاجة اللي خصها تحقق هو خصها تحقق ليا هاديك لي لوا لا لوا إكسترن في ديك المجموعة، لأن ديك المجموعة ما عرفتش أنا واش فيها لا لوا إكسترن ولا ما فيهاش بالنسبة لهاد المعطيات. إذا بالنسبة ملي كنجيو لي بروبريتي ديال باش تفيريفي ليسباس فيكتوريال، إذا كنديروهم هذا بالنسبة لهذا اللي غناخدو بعدا غناخدو واحد الإكس والإيكغيك وزيد 3 إليمون دون أو، إي غناخدو جوج إليمون دون كا أون جينيرال سوا إكس إيكغيك زيد 3 إليمون دون أو إي 2 إليمون سكالير أبارتيان أ كا. هاد الشرط الأول هذا راه بحال اللي شفنا الفوق، هذا راه إلا تحقق ليا هاد الشرط بأن هاد بليس هذا راه لوا انتيغن. بالنسبة لهاد الشرط هذا إلا تحقق ليا هاد الشرط هذا بمعنى أن ديك لا بوا هنا بليس، بمعنى أن ديك لا بوا لوا إكسترن. هذا بالنسبة للشرط الأول والسادس. بالنسبة للشرط الثاني، بالنسبة لهذا الشرط هو كيتم ستابيليتي، بمعنى خصها تكون ستابل بوغ لا لوا بليس، بمعنى ملي غناخد جوج إليمون كينتميو للأو خصها غيبقاو في الأو. بالنسبة لهذا هو ديال كوميتاتيف بوغ لا لوا بليس. كوميتاتيف بوغ لا لوا بليس بمعنى ملي غنجمع ولا ملي غنربط إكس مع إيكغيك خصو يبقاو في الأو، وملي غنربط عاود إيكغيك مع إكس خصو يبقى أوسي في الأو، بمعنى إكس بليس إيكغيك خصو يكون إيكال إيكغيك بليس إكس. بالنسبة لهذا الشرط هو خص إكزيست أن إليمون نوتر، هذاك إليمون نوتر هو صفر، هذاك هو ماشي صفر اللي كنعرفو دون أن، وإنما الصفر ديال أو كيتسمى إليمون نوتر. إليمون نوتر، إليمون نوتر في لونسومبل أو، إليمون نوتر في لونسومبل أو كنرمزولو الصفر أو. إليمون نوتر في لونسومبل أو كنرمزولو صفر أنديس أو. ديك إليمون نوتر الدور ديالو هو أنه إلا زدت عليه واحد إكس في الأو، واحد العنصر ولا أو بيان أن إليمون في الإكس غيبقى إكس، بمعنى كل ما خديت الإكس من أو إلا زدت ليه ديك الإليمون نوتر هذيك كتسمى إليمون نوتر إيكال إكس، بمعنى هذاك إليمون نوتر بمعنى محايد ما عندوش الدور في لا لوا بليس، في لا لوا انترن اكزاكتومون، ما عندوش الدور في لا لوا بليس، بمعنى إلا زدت لديك الصفر أو بمعنى غيبقى هو إكس. بالنسبة الشرط الثاني هو خص كل ما خديت إكس كل ما خديت إكس خصو يكون عندي موان إكس كينتمي
الأو. بمعنى آخر كل ما خديت إكس خصو يكون عندي إكس كينتمي لأو. بمعنى آخر كل ما كان إكس كينتمي لأو خص يكون عندي إل إكزيست أن إكغيك كاين يوجد. بمعنى كل ما عندي إكس هذاك الإكغيك راه مرتبط بإكس. بمعنى كل ما عندي إكس راه غيكون عندي واحد إكغيك أون سي دون أو. بالتالي إكس بليس إكغيك إيكال زيرو. كون إكس إكغيك دون أو ديك زيرو اللي كنهضر عليه هو زيرو دو أو. عادة هاد الإكغيك أون نوتي باغ موان إكس. أون نوتي باغ موان إكس. بمعنى كل ما كاين إكس من أو كاين واحد كل إكس لكل إكس من أو كاين واحد الإكغيك مرتبط بالإكس. بحيث علاش ديك الإكغيك مرتبط بالإكس؟ لأن الإكغيك كيساوي تو سامبلومون موان إكس. Simplement y égale moins x, on note y par moins x égale à 0 de O. Élément neutre dans l'ensemble O pour la loi. Élément neutre dans l'ensemble O pour la loi. Plus, il y a associatif, propriété 5, associative. L'ensemble O est associatif pour la loi plus, ça veut dire x plus y plus z égale à x plus y plus z égale à cx plus y plus z. بمعنى واخا جمعت اكس إيكغيك عاد زدتهم مع زد غيبقى بحال اللي جمعت اكس بوحدو وزدتو مع اكس زائد زد إيكغيك زائد زد بوحدو. بمعنى واخا نبدا نجمع هادو الأولين عاد هذا غتبقى صحيح، ولا جمعت هادو الأولين عاد هذا كتبقى أيضا صحيح، ولا بديتي كتجمع إكس زائد إيكغيك زائد زد غتبقى هي تقريبا نفس المجموع. هذا بالنسبة للخاصيات من 1 ل 5. هادو كاملين ديال الخاصيات مرتبطين غير بلا لوا انتيغن. مرتبطين غير بلا لوا انتيغن. كاين ستابيليتي بمعنى جوج ديال لي ولا لا لوا انتيغن بمعنى خصو تفيريفي هاديك لا لوا انتيغن. كاين كوميتاتيف، كاين il existe un élément neutre يعني pour tout x appartenant au x plus 0 de égal à x هذا élément neutre l'existence. Il existe un symétrie de x. Ça veut dire pour tout x appartenant au, il existe un y appartenant au tel que x plus y égale à 0 de O, élément neutre de O pour la loi plus. Y est noté par moins x, et ça est associatif. Et ça est associatif. Et la propriété 6, c'est stabilité pour la loi poids. La loi poids, c'est la deuxième la loi, et c'est la loi externe. C'est la loi externe. La stabilité pour la loi externe, ça veut dire on a dans l'ensemble K et l'ensemble. Bon, on prend un nombre dans l'ensemble K et K et on prend un nombre dans O et c'est X. K point X appartient à O, ça veut dire R point est la loi externe. Ça veut dire c'est la loi point externe. Donc la loi point est la loi externe c'est O. Propriété 6 et vérifier la loi externe. Comme elle vérifie la loi externe, on va vérifier les autres propriétés. Les autres propriétés, cette loi évidemment c'est fois R, monnaie de deux lois aussi, monnaie de la loi plus et monnaie de la loi produit. K, monnaie de la loi plus et monnaie de la loi produit. L'escalaire donne R ou bien donne K. Évidemment les nombres complexes plus ou bien le produit. Il y a la loi plus, il y a la loi produit. كيف عرفنا في الثانوي كاين المجموع كاين الضرب بالنسبة للمجموعات الاعتيادية اللي قريناهم. بالنسبة لهذا 7 خصنا نفيريفيو بلي أن كا إلا درنا في واحد الكابخي هاد لي كا ملي كنكتب كا يعني راه كاينين في المجموعة هكا درتهم بين قوسين. هذا كيعتبر الجداء باش ما تخلطيش بهاد لا لوا وهاد لا لوا، راه هذا جداء وهذا لا لوا اللي كيهضر عليه هو هذا. هاد لا لوا اللي كيهضر عليه هو اللي كاين في هاد الكا، لأن كا فيها دو باش ما نتخلطوش. هذا راه هو هذا اللي كيهضر عليه. هاد لا لوا اللي كيهضر عليه باش ندقو أكثر، هاد لا لوا اللي كيهضر عليه ديال كا ديال بليس وديال فوا، راه هاد فوا اللي كنهضر عليه ملي كنكتب أنا فوا في هاد لونسومبل كا إكزاكتومون في لونسومبل كا ملي كنكتب
ها هي نكتبها هنا، ملي كنكتب ك بليس فوا راه هاد بليس لا لوا انتيغن، وحتى هاد بليس راه لا لوا انتيغن، غير الشرط ديال ديك لا لوا بليس هي خصها تكون مفيش الزيرو، يعني الزيرو دوكا مكاينش الزيرو دوكا، الزيرو دوكا هو الزيرو اللي كنعرفو، الزيرو ديال هاد العقدية، الزيرو ديال هو لا ميم الزيرو، بمعنى مكاينش الزيرو، لأن لي زانفيرس الزيرو معندوش لانفيرس، بمعنى هذا غتكون هنا إطوال هنا، هذا هو اللي كنهضر عليهم، اللي كيهضر هنا هذا هو فيه. دابا غنشوفو لونسومبل، عندي لونسومبل كا إما تكون ولا سي، وعندنا لونسومبل أو، وعندنا لونسومبل أو، عندنا لونسومبل كا وعندنا لونسومبل أو، هذا إيفادومون إما غتكون R ou bien C. On prend deux éléments dans K. On prend deux éléments dans K. Le produit de deux éléments dans K est un élément dans K. On fait la loi externe de O, la loi externe de O fois un élément de O, X. Comme on a un nombre appartient à K et un nombre appartient à O est un nombre de O. Alors ça est un nombre de O. Il n'y a pas de problème. Cette, cette propriété égale K fois K point X égale à K point X. K, il donne K. X, il donne O. Alors ça, il donne 2O. Donc ça, il donne K. Alors, élément donne O, élément donne K. Alors ça, il est point. Ça, point, la loi externe. Ça, la loi externe. Ça, c'est la loi externe, mais ça, c'est produit. C'est la loi de K. C'est la loi de K. La même chose ici, ça, c'est le produit de R. Le produit de R, ça veut dire K plus K. Le produit de R. Parce qu'on on somme les deux éléments dans K, c'est le produit de, c'est la somme de K. La somme de K, c'est on a somme plus K prime. K élément dans élément réel plus élément réel est un élément réel, élément complexe est un plus élément complexe est un élément complexe. X, ça est un nombre dans K, parce que la somme de deux nombres réels ou bien complexes est un nombre complexe ou bien réel. Ça est un nombre de O, alors ça est un loi. Ça, c'est la loi externe. Égal. On fait la distribution de plus par la loi. On fait la distribution plus par la loi point K point X, K point X, K point Y, K point Y. Ça, c'est la loi externe de O. C'est ça, c'est la loi. Et aussi ça, c'est cette la loi. Mais ici, il y a plus. Cette plus est la loi. On écrit on a K point X plus K prime point X. Ça est un élément de O. Ça est un élément de O. Car K fois X, K élément de K, X élément de O est un élément de O. Comme somme de éléments de O et la loi interne. Cette plus est la plus de O, pas la plus de R. Et la plus de O, c'est pas la plus de R. Ça, tu vérifies la plus de O. La loi externe de O, c'est pas la plus K point X est un élément de O n'est pas un élément de K. C'est KX, K prime X est un élément de K, est un ensemble de K. Comme KX est un élément de O et K prime X est un élément de O, alors cette plus est un élément de O. Donc, on vérifie dans cet ensemble, cette propriété 8 est vérifiée. Maintenant, on fait la propriété 9. La propriété 9, on a un élément, on a deux éléments X et Y dans O. On a deux éléments X et Y dans O et on a élément dans K. On a élément dans K, on prend K élément dans K et on prend X, Y élément dans l'ensemble, ça l'ensemble O, ça l'ensemble K, on prend des X, Y. Donc, X, Y, on prend sommet X plus Y évidemment est un élément dans O. X plus Y est un élément dans O.
car plus est la loi interne. Un élément appartient à K et un élément appartient à O, on fait une relation entre K et X plus A par la loi externe, la poids. Et on fait la distribution. Maintenant, la distribution, la loi poids pour la loi plus pour la loi poids pour la loi plus. Ça veut dire K poids X plus K poids Y. Et aussi, cette plus est un plus de O et cette poids est un poids de O. La même chose pour cette poids. K appartient à K, X appartient à O, alors K poids X poids est la loi externe d'un ensemble O. Élément appartient à O plus élément appartient à O, la plus est la loi interne de l'ensemble O. Ici, élément appartient à K plus élément appartient à K, plus est une loi interne, la loi interne de l'ensemble K. Comme ça, K point K prime est un ensemble, est un K et K prime est les éléments d'un K, alors K point K, alors K point K' est un élément dans K. Alors, cette poids est un produit pour le R et pour le C, l'ensemble C. Et la dernière propriété, 10, la dernière propriété, on a toujours A, poids X égale à X. Cette poids, évidemment, eh bien, cette poids cette R est un R de K ou bien R ou bien C. K est un élément de K. C R هذيك ال R هو ال R اللي كتعرفوه في الثانوي هي واحد. بمعنى واحد ديال ك بمعنى إما يكون واحد ديال نومبر ديال لي نومبر كومبلكس لأن واحد ينتمي إلى سي لأن واحد كيتكتب على شكل واحد بليس إي زيرو ولا واحد اللي كينتمي لأر اللي كنعرفو هو واحد. خص واحد ملي غنضربو في الإكس خصو يعطينا الإكس. هاد الواحد هذا كينتمي للكا بمعنى في الحالة ديال كا كيساوي واحد. وهاد الإكس هذا كينتمي للأو وهاد لا هو اللي كيطرد بيناتهم. مادام واحد راه كاين في الكا أو والإكس كاين في الأو بمعنى هاد اللي غيكون بيناتهم هو غيكون بالضبط هو لا بوا. هذا لا لوا اكسترن اللي كنهضر عليه. بالنسبه لونسومبل اون جينيرال وعندي جوج ديال لي لوا ني با فيريفي. جوج ديال لي لوا ني با فيريفي. ما كاين لي لو فوا ني با لي لوا اكسترن او بيان لي لوا عندنا لي لوا اون جينيرال. غنهضر على لي لوا اون جينيرال. الا كان عندي ديك لونسومبل اون بحال هنا عندنا لونسومبل او وعندنا جوج ديال لي لوا واش اسباس فيكتوريا واش هاد الاو اسباس فيكتوريا. باش نقول بلي ان اسباس فيكتوريا سيركل خصني يتحقق لي هاد 10 ديال الشروط. إلا تعطى ليا واحد في التمرين إلا تعطى ليا في التمرين أن إسباس فيكتوري أن لونسومبل أو موني دو لوا بمعنى موني دو لوا بمعنى راه تحققوا لي هاد جوج ديال الشروط موني دو لوا عطيني دو لوا موني دو لوا موني دو لوا اسكو إت إسباس فيكتوري كيبقى ليا نتحقق من الشروط اللي بقاو ولا غنديرهم كاملين بمعنى ديك الشروط خصنا يداروا كاملين. بالنسبة ملي كيتحققوا ليا ديك ديس بروبريتي ملي كيتحققوا ليا ديك ديس بروبريتي غنقول بلي أن أو إت إسباس فيكتوريال سير كا أو إسباس فيكتوريال سيركل. غنقول بلي أنه إت إسباس فيكتوريال سي أو سيركل. وبالنسبة لديك لي زيليمون اللي كاينين في الكا كنسميوهم سكالير لي سكالير. إي لي زيليمون اللي كاينين في الأو كتسمى لي فيكتور. لي فيكتور اللي الفرق اللي غتشوفو هنايا بالنسبة لي فيكتور هنا تقول لي كيفاش لي فيكتور. هاد الإكس اللي كتشوفيه هنا هو الفيكتور كينتمي لأو مادام أو إسباس فيكتوريال هذاك إسباس فيكتوريال. شنو فيه فيكتوريال؟ فيه لي فيكتور قدامين فواحد ليسباس فيكتوريال فيه لي فيكتور. الفرق هنا ملي كنقول بلي ان او ايت ان اسباس فيكتوريال كنكتب اكس ابارتينا ما كنلاش نكتب متجهه لان راه باينه حتى انا كنا كنكتبوا متجهه انا راه باينه كنخدم في الاسباس فيكتوريال اذا ما كنكتبش ديك المتجهه كنكتب غير اكس بمعنى راه متجهه بالضبط بمعنى راه هذيك راه متجهه دي نوتاسيون بمعنى ما نبقاوش نكتبوا ديك المتجهه هنايا. بالنسبه لي زيكزومبل بالنسبه ليكزومبل ا غيت ان اسباس فيكتوريال سير وي ميم بمعنى ا كيتحقق ديك الشروط عندنا ديك لي زونزومبل ايزيال ا غيت ان اسباس فيكتوريال ا غيت ان اسباس فيكتوريال سير وي ميم بمعنى سير ا سي est un espace vectoriel c'est C mais l'inverse n'est pas juste R n'est pas espace vectoriel c'est C
لأن ما كتفيريفياش، غتلقى واحد الشرط ما كيتفيريفياش. هنا هاد الشروط غيتحققوا كاملين. هاد الشروط أغني با إسباس فيكتوريا سي A، لأن قلنا إلا خدينا الكا هو السي، بمعنى هذا هو السي، خدينا لونسومبل A، إيفيدامون قلنا إلا خدينا واحد الكا من هنايا وضربناه في واحد الإكس من هنا، خص إيفيدامون خصو يكون ينتمي إلى أ أبارتيان أ. بالنسبة لأ و سي لي لوا اللي كنهضرو عليهم هو لي لوا إيزيال، بمعنى لا بروميير لوا انتيغن سي لابليك، لا دوزيام سي كوم لو برودوي اللي كنعرفو التناوبي. بالنسبة اللي غناخد هو إكس كيساوي واحد، وناخد الكا كيساوي مثلا باغ إكزومبل إي، ونقول أن إي بوان أ إيكال أ إي، إي أبارتيان با أ أر. سا فو دير ديك لا لوا ني با إكستيرن، بمعنى ديك لا لوا ني با إكستيرن، دونك ني با إسباس فيكتوريال سير سي. On a l'ensemble des nombres complexes. L'ensemble des nombres complexes. Quatrième, on a l'ensemble des nombres complexes. Monnaie de deux lois. La somme كنجمع بالنسبة لا somme كنجمع هذا مع هذا، اللي غنجمع بيناتهم كيعطيو ليا هادو. وبالنسبة للدوزيام لا لوا إكستيرن عندي بوانا. بوانا هو كندخلو أنا بالنسبة هنا اللي هذا لا لوا إكستيرن ديال هاد لونسومبل عند جوج، جوج عندنا بليس وعندنا بوا. هاد لا بوا هادي اللي كنهضر عليها هي أنا. أما بالنسبة لهاد لا بوا اللي كنهضر عليها هادي غالبا غتكون هذا راه كاين في الأغ، وغتسكالي غيكون إما في السي ولا في الأغ. إذن هذا هو اللي كنهضر عليه هو برودوي. باش تفهم مزيان هنا، هذاك اللي كنهضر عليه داخل هو برودوي. هذا اللي كنهضر عليه داخل هو برودوي اللي كنعرف. هذا اللي كنهضر عليه هو لا لوا ديال هنا، بمعنى لا لوا ديال هنا كيحول لي الماتريس ملي غنضرب واحد الكا بوان في واحد لا ماتريس كتعطينا كتساوي الماتريس ك فوا أ ك فوا بي ك فوا سي ك فوا دي بوغ توت كا ابارتيان ا كا. هذيك الكا ايفيدامون إما غيكون ار ولا سي. هذيك إذا اسباس فيكتوريال سير كا، إما غيكون كا إما غيكون سي ou bien ان توجور ان اسباس فيكتوريال سير سي. غنمشيو ليكزومبل 5. بالنسبة ليكزومبل 5 عندنا لونسومبل ام جوج بريم، بمعنى هاد الام جوج دي لي ماتريس كاري دو فيه دو كولوني دو لين. هاد الام جوج هاد اللي عرفت ديك لونسومبل ديال لي ماتريس اون جينيرال ديال جوج كولوني جوج كاري، هاديك راها هادي راها ان كلي دون ام جوج، بمعنى راه هذا ان كلي و ام جوج، بمعنى واحد مجموعة جزئية من ان جوج موني دو لوا كون nous avons déjà définir sur l'ensemble ام دو. عندنا لا ميم لي لوا اللي عندنا الفوق. لا السوم كنجمع غنجمع هادو ريبرودوي غنجمع هادو. قال لك هذيك ني با اسباس فيكتوريال سير او، هذيك غتكون ني با اسباس فيكتوريال سير كا ولا سير ار ولا سير سي. علاش؟ لان خصني واحد الشرط اللي ما غيتحققش. واحد الشرط اللي ما غيتحققش هو ستابيليتي بوغ لا لوا بليس. ستابيليتي بوغ لا لوا بليس بمعنى ملي غنجيب جوج لي زيليمون ديال او بالضبط خصني نعرف شنو هي او كتكتب لي زيليمون، بمعنى اي لي زيليمون كينتمي لهنا راه غنلقى واحد سي وغنلقى واحد بي وغنلقى واحد دي، بحيث ديك الماتريس اللي غتنتمي تما كتكتب على شكل ا واحد بي سي دي. بمعنى ملي غنجيب واحد الماتريس كتنتمي هنا، غنجيب هاد الماتريس هادي كتنتمي هنا، غنجيب هاد الماتريس كتنتمي هنا، ملي غنجمع بيناتهم لا لوا هاد لا لوا هو لا ميم لا لوا ديال ام جوج، بمعنى ديال ام جوج بليس بوا، وغنعتبر لا ميم لا لوا هادي مكاينش بريم هنا بريم هنا بليس بوا. هذا لا ميم لا بوا اللي عندنا في اكزومبل 4 اللي غنجمع لوا غنجمع هذا مع هذا تعطيني جوج، هذا مع هذا. هذا ما كينتميش لامدو. علاش ما كينتميش لامدو؟ فين كاين المشكل؟ هذا راه كاين في الكا، هذا راه كاين في الكا، هذا راه كاين في الكا ما فيه بروبليم. هذا كاين في الكا كاين في الكا، هذا راه كاين في الكا ما فيش بروبليم. هذا كاين في الكا كاين في الكا، اذا هذا كاين في الكا ما فيش بروبليم. اذا هادو ما فيهمش بروبليم كاين في الكا. المشكل شنو هو؟ هاد الجوج باش خصو ينتمي ديك الام جوج خص هذا يساوي واحد بالضبط. هنا خصو يكون واحد. كوم دو اي ديفيرون دو الوغ نابارتيان با. هادو خصو يكون واحد. الا كان واحد خصو يكون ابارتيان. قلنا خصو يكون واحد وثلاثه ديال اللي دايرين بي و سي و دي خصو يكون دي نومبر ريال. دي نومبر ريال. الا كان دي نومبر ريال يكون هاد بالنسبه كوم هنا دي نومبر ريال. هادي دي نومبر
هادو إيفيدامون دو نومبر كا. هذا هنا كا بالنسبة إلا درنا هنا كا خصنا نديرو هنا كا، بمعنى إلا كان تماك أغ غيكون هنا لتحت أغ، إلا غيكون تماك سي غيكون لتحت سي. لأن إلا خدينا الكا أون جينيرال سي أو بيان دي، إلا غناخدو غير الإي أبارتيان à سي، غناخدو غير كا كيساوي سي إي كي أبارتيان إي كي إي أبارتيان à سي. ملي غندير إي برودوي سكالير أفيك أن ماتريس، هاد الماتريس مثلا بالضبط الماتريس اللي غتعطينا هي إي إي بي، حتى واحد فيهم ما غاديش ينتمي، حتى شرط فيهم ما غاديش ينتمي. دونك نورمالمون خصو يكون لا ميم اونسومبل، أو جي خصو يكون لا ميم اونسومبل. كودو بليس لي لوا اكستيرن ني با ديفيني، هذا ما ني با ديفيني، ها هو هنا بالنسبة اللي كنهضر عليه. مادام عندنا كا ماشي بليس، دونك هذا ما غيكونش كينتمي، هذا ما غيكونش كينتمي، هذا ما غيكونش كينتمي. الآن بالنسبة لهاد الكا إلا كاين في السي، بالنسبة لهاد الكا إلا كانت في هاد الكا، إلا كانت في الكا وكانت بالضبط السي، بمعنى هذا راه غيكون نومبر دون سي، نومبر دون سي، نومبر دون سي، بمعنى حتى واحد فيهم ما كيتحقق، بمعنى بجوج ديال لي لوا ما كيتحققوش. لأن أو بيان حتى إلا كانت في الآغ ما غاديش يتحققوا لي هاد الشروط وديك الكا، لأن ديك الكا ما غيكونش واحد إكزاكتومون، يمكن ناخدو جوج، غناخد غير الكا جوج وغيعطينا هو إكزاكتومون ديك لا ماتريس، غيعطينا إكزاكتومون جوج بي، جوج بي، جوج سي، جوج دي. واخا هادو كينتميو للآغ، هذا ما غاديش ينتمي للآغ، هذا ما غاديش يساوي واحد. إذا هذا الشيء فيما يخص إسباس فيكتوريال. إذا الإسباس فيكتوريال خصنا نعرفو أغ إذا إسباس فيكتوريال سير أغ إيزيال، أغ دو إذا إسباس فيكتوريال سير أغ، أغ تروا إذا إسباس فيكتوريال سير أغ تروا. هادو كاملين هادو كاملين أغ، أغ دو، أغ تروا évidemment jusqu'à Rn est un espace vectoriel sur R. وعندنا C est un espace vectoriel sur R. وعندنا أيضا C est un espace vectoriel sur C. وعندنا les matrices de Mn est un espace vectoriel sur R. M de R بمعنى ديك لي كوفيسيون اللي غيكونوا في الماتريس غيكونوا دي ريال، هذا est un espace vectoriel sur R. وعندنا Mn دو لونسومبل C بمعنى هاد لي زيليمون غيكونوا دي نومبر كومبلكس، هذا غيكون espace vectoriel sur R، وغيكون espace vectoriel sur C أيضا. هادو بالنسبة للمجموعات اللي خصنا نعرفوهم، هادوك توجور إيتان إسباس فيكتوريال، هادوك توجور إيتان إسباس فيكتوريال. غنحتاجوهم في التمارين ديك الإسباس فيكتوريال، لأن غيسهلو علينا بعض المأمورية باش نمونطريو كو إسباس فيكتوريال. إلا عرفنا واحد المجموعة وعرفنا راه كتنتمي لواحد إسباس فيكتوريال بلي كرو، واحد الإسباس بلي كرو سا فو دير ان كلي، إذا كيسهل عليا بزاف ديال الشروط، لأن أغلبية ديال لي لوا كيبقاو لا ميم. إذا بالنسبة لهاد الحصة بارك علينا حتى لهنا، الحصة المقبلة وغنشوفو